مساء الخير، واش راكي؟ لاباس؟ واسمك؟ واسمك ما تقوليش واسمك، حشمتي. هيا ارواح ارواح. واش راكي؟ لاباس. واسمك؟ سلطانة. ها؟ سلطانة. سلطانة، شحال في عمرك؟ 9 سنين. دوري هكذا، دوري هكذا. 9 سنين. مع من جيتي سلطانة؟ مع ماما وبابا. ها؟ مع ماما. وين تسكني؟ في حمام الوان. حمام الوان. تقولي لي انت واش تحبي؟ تحبي البحر ولا la piscine؟ البحر. ها؟ البحر. علاش؟ خاش واسع. وثاني واش فيه البحر؟ كي نحاول ندخل للبحر واش نلقاو فيه؟ دوري منا قولي لي، دوري منا قولي واش فيه؟ ملح. إيه الملح طيبوا به وقال الشربة. واش تعرفي ديري؟ ما نعرف ندير والو. والو، تعرفي تعومي؟ ايه. وريلي تشوف. 1 2 3، وريك كيفاش تعومي.